السلام عليكم خوتي، واش راكم لاباس بخير؟ بون جينا تاع واش راهم بيقولوا. جبت لكم واحد الحصه يهضروا على رياض محرز ويهضروا على رقم حققوا رياض محرز اللي راهم حققوا زين الدين زيدان تاع تسجيل الاهداف في دوري ابطال اوروبا. ونحكوا سكاي سبورت دارت عليه تانيك ما قال، دوك نحكوا نخليكم تسمعوا هادو. ونحكوا تانيك على مانشستر ايفنينغ عطى التقييمات تاع اللاعبين، ونشوفوا التقييمات تاع اللاعبين تاع مانشستر ايفنينغ، ونشوفوا التقييمات تاع سكاي سبورت ونقارنوا بيناتهم، لان سكاي سبورت دارت ما قال تانيك على رياض محرز. دوك نحكوا في الموضوع هذا. اولا نخليكم تسمعوا، راني موجدها في الورقه خوتي باش ما نطولش الفيديو بلا ما ندير الترجمه بالكتيبه، ديجا راهي تجيكم صعيبه. نقرا لكم الترجمه تاع الفيديو هذا اللي راح نحطه لكم باش تجي مفهومه مليح. اولا هذه نقطه. ثانيا الفيديو ما نقدرش نديرو يا خوتي لان كي كانوا يهضروا كانوا يديروا لقطات تاع الماتش، ولقطات تاع الماتش على بالكم باللي ديجا درت البارح في الانستغرام لقطه تاع غوارديولا كيزعف كذا منا وحذفوها لي. هذه في الانستغرام، من داك ما يحذفوش، من داك يحذفوا في اليوتيوب في بلوكيو لي القناه ولا. هاي لك الحصه هذه. دوك نخليكم تسمعوا واش كانوا يهضروا على رياض محرز ونجوا للترجمه تاعها. Because in the second half we saw a better response, didn't we, from Manchester City? Mahrez here with his 8th goal of the season. So he's played Bruges 4 times and he scored 6 goals. He seems to like to play against this team. Yeah, again, I don't think there's any team he doesn't like to play against. He gets opportunities and he scores, and he's a bit frustrated after the first attempt. But again, the willingness from Phil to create the space for the ball to be played, but he doesn't that reaction inside and gets himself in the middle, and Cancelo with 3 assists. From a defender's point of view is remarkable, but we had Mahrez there, free header in the box, in the 6-yard box, and I think the celebration of just lashing the ball into the goal shows the frustration. Did you see Cancelo's eyes? He was walking back celebrating before Mahrez had even headed the ball. That's how good a passer of the ball he is. Those of you that like your stats, Mahrez has now scored 14 Champions League goals, as many as Zinedine Zidane. That's a good stat there. بون خوتي خوتي الفيديو هذا واش لقيت كان يتقطع شويه، ولكن المفهوم كاع اللي راهو عندي راهو لهنايا الترجمه. ومن بعد نجيو للحصه تاع سكاي سبورت واش هضرت المذيع. على كل حال هضرت على واسمو، قالت لهم لقد شاهدنا ردة فعل مانشستر سيتي بهدف رياض محرز، وهذا هدف الثامن، يعني الثامن تاعو. لعب 4 مباريات ضد كلوب بروج وسجل 6 أهداف. سكاي سبورت تانيك تحكي عليها اللي داروا عليها مقال. على كل حال هضروا على اللاعبين وداروا مقال على رياض محرز سماهم ماجيك محرز. دوك نوصلوا ليها نقراوها. قالت له ضد كلوب بروج وسجل 6 أهداف. يظهر أنه يحب اللاعب ضد كلوب بروج، يعني رياض محرز يحب اللاعب ضد كلوب بروج. رد عليها هذا قالها لا أظن أن هناك فريق لا يريد اللاعب ضده، يعني رياض محرز ما نضج باللي رياض محرز كاين فريق لا يريد اللاعب ضده. والراهي كل ما تكون عنده الفرصة أو تتاح له الفرصة يسجلها. ومن بعد هنايا بداو يضحكوا كما بديت نضحك انا، بداو يضحكوا. زاد رد قال كان منزعج قليلا عند تضييع في المره الاولى، هذيك اللي تيراها راحت باش من بعد جا كانسيلو قطعها. لا هذه قال لك زعف ما كي دار هذيك اللقطه الاولى، ولكن في نفس اللحظه كان عنده الانهاء، يعني كان عنده الانهاء في تسجيل الهدف. قالها وسجل، قالها في الفودين ترك لا، يعني عطاله شويه مساحه. ومن بعد هذا قال لهم لو شاهدتم كانسيلو قبل ما يضرب محرز الكرة، يعني قبل ما يسجل رياض محرز، قبل ما يضرب الكرة كان يمشي وهو سعيد بالهدف، يعني فرح قبل ما يتمارك البيت. ومن بعد هذه قالت له هذا هو اللي كما يقولوا قالها وكأنه يعلم أن محرز سوف يسجلها، شغل محرز على باله باللي راح يسجلها. قالها المذيع هذا، قالها المذيعة ترد قالت له هذه هي الثقة. ومن بعد المذيعة واش قالت محرز سجل 14 هدف في دوري أبطال أوروبا ويتساوى مع زين الدين زيدان في مسيرته في دوري أبطال أوروبا ماركي 14 بيت. رياض محرز الله يبارك على وليدنا راهو ماركي 14 بيت على كل حال. بون خوتي هذه الترجمة. نجو دوكا للجرائد أو الصفحات واش هضرت على رياض محرز.
نبداوها بمانشستر ايفنينغ ومن بعد نجيو لسكاي سبورت. وكاين رياض محرز راهو مؤهل، نسيت باش نقول لكم، في جائزه جول 50. جول 50 هذه الصفحه جول تاع 50 لاعب راهي دايره جول 50 واسمها هذيك جول هي جول بصح تاع احسن لاعب في العالم رياض محرز راهو كيما نقولوا مرشح في الجائزه هذه. دوك نحكي لكم عليها. راكم تشوفوا مانشستر ايفنينغ تقول لك تقييمات لاعبي مانشستر سيتي رياض محرز عطاو له 6 مقابل كلوب بروج حيث يتألق جواو كانسيلو في تألق البلوز. قدم الكثير من العروض اللائقه ما يهمنيش. إمريك لابورت راكم تشوفوا عطاو له 7، جواو كانسيلو عطاو له 8، 3 تمريرات حاسمه، قدم اداء مليح البارح ويستاهل رجل المباراه. بون وين راهي رودري عطاو له 7، برناردو سيلفا عطاو له 7، لحقوا له رياض محرز عطاو له كيما راكم تشوفوا التنقيط 6. السيد مشارك في الهدف الاول، صناعه تاعو هو اللي خلق الفرصه هذيك، بسببه جا الهدف الاول اللي كانت مباراه صعبه جدا اللي دخل ودريبل داخل الديزويت وفتح اللعب، جبد كاع لي ديفونسور وفتح اللعب ومت تمريره من اروع ما يكون. كانسيلو عطاها لفيل فودين وفيل فودين امام شباك ماركا. يعني الخدمه كاع كانت تاع رياض محرز. والهدف الثاني هو ماركه بالراس عطاو له التنقيط تاعو 6. سي با نورمال. قال لك لعب رياض محرز دورا في الهدف الاول راكم تقولوا فيها وعلاش عطاو له 6، وسجل الهدف الثاني لكنه كان بعيدا عن المفتاح بشكل غريب بالنسبه لمعظم البقيه. يعني قال لك رياض محرز ابار هذاك الصنعه تاعو وابار البيت ما دار والو حبيب، ما دار والو. هذه راهي نقول لكم دايره هذه مانشستر ايفنينغ يا خوتي. تكره رياض محرز وتحب يا اخي قلت لكم شحال من خطرات تطاكيه هذه ماذا بها يروح رياض محرز من مانشستر سيتي. هذه مانشستر ايفنينغ هذه هي اللي ضلوا في المؤتمر الصحفي ضلوا يطاكيو بيب غوارديولا على رحم ستيرلينغ وعلى فيل فودين وعلى جاك جريليتش وعلى يضربوا على اللاعبين تاعهم باش يلعبوا. ماذا بها يروح رياض محرز باش يفتح المجال للرحم ستيرلينغ وجاك جريليتش وفيل فودين واللاعبين تاعهم. هذا ما كان. فيل فودين عطاو له 7، لم يكن مدمرا كما كان في بلجيكا لكنه لا يزال يسجل هدفا ويشارك في الهدف الثالث. شارك كيما رياض محرز. علاش عطيتو له هذا 6 ورياض محرز عطيتو له هذا في فودين عطيتو له 7 ورياض محرز 6؟ علاه؟ جاك جريليتش عطاو له 5. قال لك اطلق تمريراته الممتازه التحرك للهدف فودين ولكن لم يمر سوى القليل بعد ذلك. شوفوا اطلق تمريراته الممتازه. زعما كي يحبوا يطبلوا كي عطاو له التنقيط 5 وحبوا يطبلوا له، فهمتوا العقليه؟ حبوا يطبلوا له. قال لك عطى تمريراته الممتازه. يعني رياض محرز قال لك شارك في الهدف الاول، ما قالوش يعني بمراوغاته ودخل وحل الشفره ودار اداء عالي، نو. قال لك مساعد في الهدف الاول وماركا بيت هكذا ظهر براسيه يعني شغل ماشي بالعامي. خدمه كاع تاع كانسيلو حطها له يعني راسه تقيس فيه تدخل. هذا ما كان تما. حبوا يطيحوا من اللي تاع رياض محرز وجا قال لي باش يطلعوا وزمو. قال لك تمريره ممتازه. الله ربي يهديكم والله غير ربي يا ودي. ما نقراش ما خلينا من السيتي. الصفحه هذه تاع السيتي ما نقراهاش كاع ديجا مقلقوني. نروحوا لواحد الصفحه هذه كيما راكم تشوفوا لهنا فوت 350 بالاضافه الى ترشيحه للحصول. قال لك هنايا وين راهي رياض محرز. قال لك رياض محرز كيما نقولوا رشح في جائزه انترناسيونال واحده اخرى. يقول لك بالاضافه الى ترشيحه للحصول على لقب الكره الذهبيه تم اختيار رياض محرز ايضا من قائمه المرشحين لجائزه لكاس جول 50 فرديه اخرى. المهاجم الجزائري جزء من قائمه. نحط لكم الرابط على كل حال اللي حاب يقراها كما راكم تشوفوا لهنايا. التمييز والنسخه هذه من ضمنه روبرت ليفاندوفسكي هو حامل اللقب. هذه جول هي اللي دايره المسابقه هذه ودايره رياض محرز مرشح من احسن اللاعبين في العالم. نجول سكاي سبورت كيما راكم تشوفوا لهنايا تقول لك هاي اللي تاع بيب غوارديولا تقرير المباراه كاهداف من فيل فودين رياض محرز ورحيم ستيرلينغ وغابرييل خيسوس. ينتقل مانشستر سيتي الى نقطه تاهل لدور ال16 من دون من دوري ابطال اوروبا. تعادل هدف جون تاتاتا ما يهمنيش. بيب غوارديولا رياض محرز يضع مانشستر سيتي في المقدمه. راكي تسمع يا مانشستر ايفنينغ. تقييمات اللاعبين كي نجيو لتقييمات اللاعبين تشوفوا كانسيلو عطاو له 8 يسهل لان 3 تمريرات حاسمه. محرز عطاو له 7 ما عطاو له 6 كيما يا مانشستر ايفنينغ. عطاو لبرناردو 7 عطاو لفودين 8 ما على باليش علاش جريليتش عطاو له 6 زادوا له ولكن رياض محرز ماشي 6 مانشستر ايفنينغ. شوفوا
عطاو راجل المباراة الفودين نورمالمون هو ماشي فودين يديها واسمو قلت لكم جا جريليتش يعطوها له على كل حال كيحبوا يعطوها له قال لك لكن لم يتم انكار محرز لانه سيعيد السيتي يعني هضروا على هذاك البيت اللي خرج له الحارس بهدفه السادس في دوري ابطال اوروبا ضد بروج كان من الممكن قد سجل نفسه اسقطت والله هنا هذه تاع الهدف الاولاني اللي خرج له اللاعب وكذا بون نجو قال لك بعد ان اعاد كانسيلو تدويره صليبيه قدم الظهير مساعدته الثانيه في ليله حيث كان محرز غير المراقب يتجه الى المنزل يعني الى المرمى وهذه المره لم يبدو السيتي ابدا وكانه يتخلى عن الصداره. تم تقييم السير اللي خلينا مستنيك شوفوا هنا ماجيك محرز احصائيات الماجيك محرز هكذا قال خسر كلوب بروج جميع مبارياته الاربعه في دوري ابطال اوروبا امام خصوم انجليز 13 14 هذه النقاط. سجل رياض محرز والراهي في كل مباراة ضدهم مباراتان مع ليستر سيتي مباراتان مع مانشستر سيتي يعني مع اليوفا في 32 مباراة في دوري أبطال أوروبا ليستر ومان سيتي شارك رياض محرز بشكل مباشر في 26 هدفا 14 هدفا و12 تمريرة حاسمة في دوري أبطال أوروبا حيث سجل 6 من تلك الأهداف من الاهداف 14 ضد كلوب بروج. لقد سجل اهدافا ضد البلجيكيين اكثر من اي لاعب اخر في دوري ابطال اوروبا. الله يبارك على وليدنا. ما تنساوش عندنا سعيد بالرحمه الماتش يبدا 6 الله اعلم و45 دقيقه. رابط المباراه تاع سعيد بالرحمه نحطه في اول تعليق في هذا الفيديو. ما نطولش عليكم خوتي ونقول لكم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. سلام.